سي الدكتور، سي الدكتور، ولد القيش، ولد القيد الشيباني جاي، عم العريس. تبارك الله على السي مبارك. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا ديراش مني قبل الصواب وتقول جاي ندقوس عليك ولا حاجة ولا كذا. عمرني هجمت عليك. لا واخا. عمرني فهمتني ياك سمعتيني جيت برزتك. لا لا كمل كمل. لا. ولكن وليدي لما توزرت وعدت وزير قلت راه نمشي نبرك مع الشباب، راه نمشي نبرك مع امثال سيادي، حيت نتوما هما اللي خاص الوزراء بحالي انا يستمعوا لكم. فهمتيني ياك سمعتيني. دابا انت وليتي وزير. اييه. ممكن حتى حاجة ما بقات غريبة. لا لا ما ياخذكش فيها الشك. ووزير ديالاش؟ وزير ديالاش؟ هو الموهبة كاينه، الموهبة كاينه، الحقيبة كاينه، ولا كان التخصص باقي ما جانيش الفاكس ديالو، يقدروا عطينو شي وزارة. غير هو جيت الله يجازيك بخير باش توسع معنا التفلسف والتمعلوم ديال هاد التوزاريت ديال تاش واش لاش كتصلح شناهي وشنو هو الوزير وقت الزمان يسولوني الناس في تلفازه ولا في راديو ولا في tourne-disque وما نعرفش نجاوب ويطيحوا يقجموا عليا. خليهم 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 غيضحكوا عليك مرة واحدة وانت غتضحك عليهم ديما. لق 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 لق. فين عمرك شتي شي وزير كيضحك على الهبال؟ انت انا نضحك على العباد؟ لا انت الا ما عمرك شفتيه انا شايفه. علاش؟ هاد الادمي الا عرضت عليه الليلة نتشدو كاملين، فهمتوني سمعتوني.